ولا لا ربي ان شاء الله. المهم خوتي، هاد ال billet باش جبتو نقول لكم درت هكذا، الحمد لله. Bon، ماشي كيما تاع البارح، مكتوب première classe، ça va، انت première classe يعني خير من والو. Mais البارح كانت هايلة، تشوف VIP، tapis rouge وماكله، هذا ما فيه، هذا لازم نجيب معايا عفايس. Mais bon، حاجة مليحة باش نفرحكم les Algériens، جميع واحد ما عندوش billet، انا عندي سبعة لا بها جريت عليه، فهمتوا كيفاش؟ اللي ما عندوش يجي ندور ربي ان شاء الله نتلاقاو في السويس تماك، وانايا نشوفوا نتلاقاو كيما الدرجة الاولى، نعطيكم وندخلوا تماك ونخلطوها باذن الله. اليوم نربحوا ندور ربي ان شاء الله. الدروج كيفاش؟ allez allez. السلام عليكم، دور ربي ان شاء الله. اليوم واحد السخانه راهي ربي يعلم بها. واش حبيت نقول لكم؟ Merci beaucoup على les messages. على بالي درت لكم teaser صغير برك تاع réaction تاع les joueurs، كاع كتبوا لي يا رمزي بعث لنا الفيديو نشوفوها. هاد الايامات ان شاء الله ندير مونتاج ونوري لكم réaction. Je vais faire tout mon possible parce que هنا ما عنديش ادوات، لازم نبعث l'Algérie باش يديروا لي مونتاج يبعثوا لي شوية spécial، mais معليش فيها خير. Réaction بزاف هايلة وكاع يقول لكم merci beaucoup، يعطيكم الصحة وراهم حين يديروا الهده ان شاء الله. سلام، فيها خير فيها خير. حبه حبه جيبوها في ال filet.